ألقيت هذه المحاضرة من قبل معلم الزين بيرن بيندر. ترجمها وأعدها لكم زاهر القاع. باب متأرجح. عندما نتدرب على الزازين فإن عقلنا يتبع تنفسنا دائما. عند الشهيق يدخل الهواء إلى العالم الداخلي، عند الزفير يخرج الهواء إلى العالم الخارجي. العالم الداخلي لا نهاية له، والعالم الخارجي لا نهاية له أيضا. قد نقول العالم الداخلي أو العالم الخارجي، لكن في الواقع يوجد عالم واحد متصل. في هذا العالم اللامحدود تكون حنجرتنا مثل باب متأرجح، يدخل الهواء ويخرج وكأنه شخص يمر عبر باب متأرجح. إذا فكرت أنا أتنفس، فإن هذه الأنا زائدة. ما نسميه أنا هو مجرد باب متأرجح يتحرك عند الشهيق وعند الزفير. إنه يتحرك فقط، وهذا كل شيء. عندما يكون عقلك نقيا وهادئا بما يكفي لمتابعة هذه الحركة، عندها لا يوجد شيء، لا أنا، لا عالم، لا عقل ولا جسد، مجرد باب متأرجح. من كتاب عقل الزين عقل المبتدئ لشونريو سوزوكي. يتحدث المعلم سوزوكي عن رحلة في أعماق العقل. فلنطلق على المركبة التي نستخدمها في هذه الرحلة التأمل، وتنفسنا سيكون دليلنا للطريق والاتجاه الذي نسلكه. إن العقل منطقة غير معروفة إلى حد كبير. إن العقل محيط شاسع. يتحدث سوزوكي عن عالم غير محدود. يسبح معظمنا فقط على سطح هذا المحيط. نحن نعتقد أن رؤية صور وسماع أصوات وامتلاك أفكار وعواطف هو كل ما يوجد، ونحن نسمي هذه الأشياء العقل. لكن هذا هو مجرد السطح. إذا بقينا على السطح فإننا لن نعرف مدى عمق وسعة ومدى لا محدودية محيط العقل. بالإضافة إلى ذلك، قد يكون البقاء على السطح مرهقا جدا، لأننا نحتاج إلى الكثير من الطاقة للعوم هناك وسط الموجات المتغيرة باستمرار. يمكن مقارنة التأمل بالغوص في أعماق محيط العقل. من أجل الغوص نحن نتبع تنفسنا، يدلنا التنفس إلى اتجاه الرحلة ويقودنا إلى العمق. إني أرى التأمل كعملية نعيدها مرارا وتكرارا، ونتدرب على التأمل على سطح محيط العقل. يمكن أن يكون السطح عاصفا في بعض الأحيان. هناك رياح من الأفكار والمشاعر المتغيرة باستمرار. عندما تجرفنا أفكارنا وعواطفنا، عندما تدفعنا في اتجاه أو آخر، نتذكر. يمكننا العودة إلى تنفسنا، وبعد فترة تبدأ رياح العالم الداخلي بالهدوء. عند هذه النقطة يبدو أن الكثير من الناس يتوقفون خلال عملية التأمل، وهو شيء أفهمه، لأن الشعور ببعض الهدوء الداخلي وببعض راحة البال هي هدايا رائعة في هذا العالم المجنون. لكن هناك ما هو أكثر من ذلك. هناك المحيط كله، الطبقات العميقة لمحيط العقل. إن لم يخبرنا أحد عن هذه الطبقات الأعمق، قد نعتقد خطأ أننا وصلنا بالفعل إلى نهاية الرحلة. لذا دعونا نسمح لأنفسنا بالغطس والغوص والنزول والتعمق. تخيلوا محيطا، رغم كون الجو عاصفا جدا على السطح، فإنكم إن غطستم فيه أعمق قليلا فإنه يصبح أكثر هدوءا وسكينة. إن المكان هادئ تحت الأمواج. والآن تخيلوا أنكم تستطيعون التنفس مثل سمكة.
تخيلوا أن لديكم خياشيم تمكنكم من الغوص بشكل أعمق. انظروا حولكم، كل ما ترونه الآن هو مساحة واسعة وهادئة. من الصحيح أن سمكة قد تسبح مرة بكم، أو قد تطفو فكرة في محيط العقل، لكنكم لن تفقدوا الرؤية بعد الآن. إنها تجربة الاتساع والسلام العميق. سوزوكي يصفها كالتالي: قد نقول العالم الداخلي والعالم الخارجي، ولكن في الحقيقة يوجد عالم واحد لا حدود له. يمكننا استحضار لغة مختلفة عن طريق القول أن هناك بنية سطحية للعقل البشري، موجات من الأفكار والعواطف والانطباعات والأحلام. ولكن عندما نتعمق أكثر يمكننا أن نختبر البنية العميقة للعقل بشكل مباشر. إن البوذية التبتية أكثر وضوحا بخصوص هذه القضية، فوفقا لها فإن هذه البنية العميقة للعقل تمتلك خاصتين: الانعكاس والإدراك. الإدراك يعني المعرفة. من خواص العقل أن يعرف الأشياء. إن معاني الأشياء ليست موجودة في الأشياء نفسها، إنها توجد في العقل. على سبيل المثال، عندما أجلس أحيانا في مركز الزن هنا في برلين، وخصوصا في الصيف ومع فتح النوافذ على مصراعيها، قد يدرك عقلي صوتا خافتا بعيدا جدا، لكنني أعرف على الفور إنه صوت طائرة. لا شيء يدعو للتعجب، قد نفكر. وبسبب ذلك فإن هذه القدرة على الإدراك قد يتم التغاضي عنها بسهولة، لأنها تعمل بشكل مباشر وتقريبا دون وعي. لكن بإمكاننا رؤية هذه القدرة وإدراكها، وعندما نفعل ذلك نستطيع تذوق اتساع العقل البشري. عقلكم. الانعكاس هو الخاصية الأخرى التي يمكننا اكتشافها. إن البنية العميقة للعقل تشبه المرآة. إنها منفتحة وواسعة ولا تطلق أي أحكام. إن مرآة العقل تعكس بدقة ما يظهر أمامها. لكن ما الذي تعكسه؟ إنها تعكس تجاربنا أثناء سباحتنا على سطح العقل، الأفكار والعواطف والانطباعات الحسية التي تظهر على السطح، وتعكس أيضا انطباعنا بامتلاكنا جسدا وامتلاكنا أنا أو ذاتا منفصلة. يقول سوزوكي: عندما يكون عقلك نقيا وهادئا بما يكفي لمتابعة هذه الحركة، عندها لا يوجد شيء، لا أنا، لا عالم، لا عقل ولا جسد، مجرد باب متأرجح. عندما ندرك هذه الخاصية التي تشبه المرآة للعقل، ندرك أنه لا توجد أنا منفصلة، ولا عالم منفصل، ولا عقل منفصل، ولا جسد منفصل. أعتقد أن هذا ما يعنيه سوزوكي عندما يقول لا يوجد شيء. إن التشبث بإحساسنا بوجود ذات منفصلة يعزلنا ويتسبب بمعاناة عميقة. إن هذه الأنا إضافية أو زائدة كما يقول سوزوكي. إن هذه الأنا هي مجرد سمكة صغيرة تسبح في المحيط الشاسع. من فضلكم اسمحوا لأنفسكم بالغوص. من فضلكم اسمحوا لأنفسكم أن تكونوا محيطا شاسعا.